شوفي يا ام اماني، شوفي كيف تسوي درامات علينا عشان ما تبغى تشتغل. خلاص يعني وش الحل معاها؟ مع ان سكتين عنها ولا قلنا لها اشتغلي ولا قلنا لها شيء، اليوم سكتين عنها. شوفي عشان قلت لها بس جيبي. سلام ناي يوتيوب شانالي تخاطتتي سلامكم بزح ترفتي بالله ما عندنا بدعم تحزن يمت زلهنا كم تان سمع صنحنا ذا ستتني حفت ناس بدعم حزين هني مالتنا كلنا مجمريا خناتو لنا حواتي معاري بتلي جمرت زخون كن اب سعودي يكون أسفل على عرب هاجرات كمت أتلغن أي تدانا قطع أي تفرحها أساتهم قوم تخمنا سبي يوم ترد يكون سلزي كسر حاد تلغن هيدي يمكن انت أيو يمكن خطية علىكن كتحت أتلغن وسنديات كل متأهرات زيناي كل ركز منامنات كتحت أتلغن نع طيقة اسكع موت سبحان كان نجر سلزلو ناتاتهم متأهرات سلزي كلهن إنك عندك وركنا هوتن كسر حلكن بتاخدكن يوتكن بعلقن إنك أزلكن بر ما نمسك ما نموتو أي بلكنني ماتو أي حق زكنني سلازي كسر حتى لكن بك أنا قلت فوقكم جوالكم لكن تخليها يا يردني جنس خاتكن بك هدي لكن صراحة حواتي معلومات هدي بلا ترقاك بك ساتم بقى شيلن بقى سرح حقو إلكن سرح قطع حدرة بتحمين بقى نش دستو لهم مالتي بتحمي جنت هزع مخن سرحة زع مخن صريح خن زع مخن نمو صباح خصال حبلا 4 ندي عندي إنها كل بقى أنا شبه حنسى كل خسار حسكي أنا ونكو سبيا خمسة أجر مكني ده ناسي مين يحسبنا وسدت لنا أنا زجر منزل حد زله زغله يحسبنا أو سدت زله خلي مكرا كل مكرا خوينا تنحوتي معنا لو مسكون خما يسلكوا ولد 4 قريه لقط نحوتي معري بتاخدك تنقع قبرة أو زخانة يكون كتمت خمت أكنتلو بقى مقفاتي هاللخن نحوتي شنو تحطات اللغن تنقلكن خشنا تحطات اللغن تنقلكن ولا عوم تنقلكن وانا نقر بتلي حدشتي ماتو حدشت نبرات كتقول زرو دحن تقن مولو نبراتكن حدشتكن بجاقاتكن أسيركن هدي إلكن صراحة اللخن هدي إلكن صراحة حواتي تهدي أزاج أنا وتعلم ميتعلم زي النور اللاسكي بزح ورد يبيا زلوانا بتاخدكن حواتي تنك أولا كاوس خونا نقرات كاو بلكن نشتي سمعنا بلكن بقى كم زي اختو لكن دلها هدي بلا نسخاتكن مالتي بس كم هدي أولا من دم حرب سرحوا لكن سرحوا تحضركن من بقى أي مسجون هون نمزات سرح حد إحلافا باريم أنا سرح ويل تزحضر له بقى دستني تكون نجرمكن مالتي جن دستني على تكون أي مكتناني زعما يسرح زعما يدمو تنتني بالي زبلا نتايو لين حتى سلازي سخاتكم كله كسر حتى اللخن أنا برات قد فلت يا خنوا جن حدش زلخن جن بيتخاتكن مالتو نا جنزب كنون بأقوى تتأمالو ورناي عركي مني منابات قلل زي أتحركي وقال من دارك جنزو أو زي كوم زين السخن مسيركن الأخ اللي يقول لك أنت لحركات كنت لو خلو فورني خنت لو خلو سبات كنت انقع أقربون حق إيه وبتخات كنبا حداتي خانس كنت نحن نسكت معك النزو على حمالتي بونت بتعمل يقري منا شير سبسكرايب ناكركم نفتح نايتو على تايز بالك بلكني نها اسمع اسكي قال يقولوا بي عينتن 3-4 بايزوي كنقركم بقلص مالتي مصيخن كتريخن بعلخن حدا ود تاعتي 4-5 او 6 لا قال نستيتي لجناجت كنقركم كاو خافت حنت قرش يركب كافت حنت من زلزال وقع يركب كافت حنت نشتي يركب كافت حنت كن ليتي بلا تخول بزحت لي هذه جنزب هذا بدابنا تسمي هونمس جنزبي ناياس جنزبي لياس أبيا كثاير خون لهني يقولوا تحريص أرفو ولا هدانا عدي تهانتي هدانا مكان إعلاني يرمنا ويا قرش خاليات تقوي تالا هذا كهمام هما يحفت خطاي اليوم لوا
واي أتا سيد خاسدة الكايا أنا عيدستينا قال يبال مريم نعاتاي ناس بدقنزو كو استينا ناس سيد خاكو يوم يبال حرستي يوم شي حرب غزا قول عسبي زال دوليني ولا بزنا يخرش لقن ندقو سيدا خقبري خلي بايزوي دحر سرح لي ولو كاوللن دحر دس ليلو وتدبرو ودو لافتحان تقال نستي تخدول دوليو بزحات تجانا جنت سلالحزو كاو تدول سرحيني يخو صقي مني اني اخو وشفيريه بلا ولا انا كان سرحتني عليه كونسي شفيريه بلا صلح كوياتي خاغو لا لما يلول وي كعا غزا لا سرح خنيري بلا بايزوي غزا يسرح لكن لخلا له اند يلول هو اند كنستيو حواتنا لني واين رديك اندي ولد طاعت هيله تايغور مسيلك كسعد لبنسل لبي لهم ياتي ونمو لبنسل لبي لهم سأتي ولا تقراي مالتيو تجزا محرحوكا بدوكا توهيدو سلازي حواتي محارت حفتنا تاي كم تلنا زلا إسا أو إثيوبيا خونا سلت سمع زلا سلت رئ زلا ترديكن جنزبكن سلازو دولي زلو كالي إيكون عاوزيكن كن جنزب الأخلي يلوكن فغرنا خنويك أم حزاخن تلقى سباتكن كندينا يتوحنقوه واقع 5 خفلكن كتقلكن مالتي بيتا خاتكن حواتي مريم بتعمل واقع زخفلك عد خدك حق أنا كيدا سلازو الأخوية سلازي واقع خي خفلكن توحنقوه تنقا قواركن سونتكن تتعلي يزبالز ما تفكرات حواتي كندي لبا ما تحواتي اللوا كندي لما اللوا قرهتات تخون اللي بزلوان حواتي سلازي كابزو قرهنات زي نتعالي عاو سدت أوروبا تكونوا أو أمريكا تكونوا أو سخون نستفعل عليها قرهت كونوا جانزب الأخلة تيلوكي بحالات تخات فلت أوليو ماسو جانزب ناي فقر مجلس أيكون من حواتي سلازي